أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق، في صحبة أزهار فاقت في الصدق حديث الإشراق، وأتيت لأرسم لوحتنا شعرا بمداد الأشواق. أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق، في صحبة أزهار فاقت في الصدق حديث الإشراق، وأتيت لأرسم لوحتنا شعرا بمداد الأشواق. فأثير براءتها سحر أمثال رزينة أخلاقي، وجنى تسبيك ثقافتها تأتيك النبع الرقراق. أما الأخلاق فجوهرة تبدو كالضوء البراق، وتفاؤل رغد يمنحنا بشرا في أقصى الأعماق، وريوف تحلق مبدعة بسماء الإبداع الراقي، وسجا تمتاز بإيثار وتبيع الفاني بالباقي.